السلام عليكم، مرحبا يا أطفال. مش أطفال، مرحبا يا جماعة الخير. عندنا وقت ما درناكمش vlog، ما كتلناكم غير ب les vidéos simples مع فرام مليح والله. لاتي أين نحن؟ اليوم نحن نعرف جماعة يعرفوا البلاصة والله. أنا وين؟ troisième pic d'Algérie. بابا وين ال pic؟ هناك لحقت ال pic، حق تهضر على ال pic. ورانا يعني هذيك نيتك رايح ان شاء الله. نيتك. إبا رانا في ال parc national تاع تيكجدا. وياك هاك في واسمو هذا يسميوه hôtel en demi pouvoir ولا demi-pension. demi. المهم رانا في hôtel abandonné. النية تاعنا نحن رانا رايحين، النية تاعنا لا خديجة ان شاء الله. في ال 2018 جينا وما درناهاش، ما لحقناهاش. فتنا النص وما لحقناش، غلطنا في الطريق. الخطرة هذه راهو معنا المخضرم الكاسبير ماسح الخرائط. ماسح الخرائط ابن بطوطة قال لك هاني نعرف الطريق، ان شاء الله الخطرة هذه نريسيوه ان شاء الله، فيها خير فيها خير. انا فانا باطاي. راح نبداو l'ascension، راهي 8:50. 8:50 رانا 1300 1350. كي نلحقوا الفوق يتبان ان شاء الله. بعد ساعة ونص طلعنا قريب 400 متر، فتنا الثلث. او خلينا عييت خليل والله مزيان، نص عيان. كاين الجهد ولا خلاص؟ مزال كاين طاقة مزال. هيا قدامي يمشي مزال. انا فالا باطاي، انا في single. طلعنا واحدة طلعة، والله زعما حبينا كوبينا. اني نقول لك والله غير واقع واحد 60 degrés ولا اكثر، ولا 70 degrés. قاعدين نتبعوا في هاد الجماعة لتحت، طمعونا يا اخي، لقينا رواحنا l'énergie كل خلاص تاعنا. والله واش قال لاتي؟ والله في حاله اسع ما بقاش، الله ما بقاش قد اللي فات. انا طالعين 610 متر اكثر، 650 متر dénivelé، بقانا 250، فتنا النص. جبناها. انا هاو السيد، لقينا السيد randonneur، هاو يعاون فيا. ها شني؟ ها قال لك لازم نطلعو هاك. ها الله غير شني قرصني. ها هاهم جماعة randonneur، قال لك هذو كل عام يديروا يطلعوا خطره في العام. لاله خديجة هذيك هي اللي هبطت منها. وين راهي؟ وراي. شوف الخطرة اللي فاتت la dernière fois في 2018، ها وين حصلنا لهيه. ثم عباكم لو يولي كاين ravin ما كاينش في الطلع، هو ال pic. ومن حنا رانا شكفرنا طالعين. شو الحجر sentier هنا حبس، كاينش traçage هنا. donc الواحد ي improviser برك وعلى الله وخلاص. واش راح دير؟ بدات الامطار، الامطار بدات، لازم تجبدوا شنو؟ السلاح النووي. هلا تاكلي الدجاجة. ايش هاب؟ يا دير السمبريرو هذاك والله غا خلاص. شني قليله اللي زدناه. جربت تشوف في الانترنت في ال météo؟ والله ما جربتش على ربي. ما تجيبش كوبون قول والله. يا اخي دز لك وقال لك بلي كاين امطار. يا اخي دز دزيت في ال groupe. والله غا دزيت. متفاهمين تمش شو السالفة راه راه ال pic. شوف شو la tempête هذه لهنا البلاصة منا كاين اسول هذيك ولا Main de Juif من ال nord. تما البحر وهاك. سطيفة يما. هاي تيكيش داير هناك quelque part. هذيك معاها في وين les pics هذوك. ايه هاي في ال brouillard. والله غير tempête حمراء. تاع barrage. تاع الاخر. درنا dernière ligne droite ال pic. مبقاش مبقاش. هي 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 جبنا. راحت الفيديو. Yeah, buddy! First in Algeria, man! انتهاء الغداء. لاتي قول لهم واش تغديت لاتي؟ واش تغديت؟ كربوهيدرات مخلطة مع هذا الهيدروجينات. مستر خليل هل شبعت؟ خبيث كنت تحاول تشرب الماء تاعي، انت الماء مزع عندك وتقول لي اعطيني نشربه. خبيث. نديروا الاحتفاليات. واش راح دير تا وقت؟ la sieste. الله الله sieste. هيا فكني منك، هي تربح. وقت القيلولة. نتلاقاو في الهبطه ان شاء الله. دوكا وقت les protections. على ضربه قبي. باش نبداو قريب هبط ال casque. باش نبداو نهبطوا ان شاء الله. يوسف يا اهل وهذا دغدغه عاد طلع يهبط. لا غتحك. هو تشا ساعتك تقصيرك. بداو يبدا سيت كتشكام. عندنا 1000 متر dénivelé négatif نديروها دوكا. 6 كيلومتر نهبطوه. والله يبارك. هكذا راح نبداو la descente. En avant خليل كويس. Let's go. En avant la bataille. في الخفيف بزاف. طمنت من الطريق. بسم الله. بالعقل لاتيا. ما عطيت رجلي يا بوني. يعرف تم الكوتش. الله ربط مني انا. او بالعقل قريب تطرطق البنوع. الله غير تعرف. حكمني في الحاشية تاع الحجرة قريب طربق البنى تاعي بنى تاعي. قولي والله ما تحط رجلي يا بني. رانا في الرافة. وراك رايح الحجار اللي طيش انت كل يولي ولي انا. Petite pause. Crevaison لاتي. شوية مياه تبريد. وعندنا واحد الله غالب يهدر في التليفون بزاف. لازم نسعفوه. Improviser في الهبطة حتى انت تلقاه تحت. It's Maxwell on the beat. This is Maxwell Production. It's Maxwell on the beat. العقل في المضيق. This is Maxwell Production. This is Maxwell Production. المايك. It's Maxwell on the beat. والله درناها يا بني. اوه الحمد لله. أوب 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 أوب. وصلنا الى نهاية الفيديو. خليل لك تضحك الان زعما باش تبان بوكوس في الفيديو. جبناها بشق الانفس. الله داروها الرجالة، داروها عزيمة والرزانه. شكموا البياله. لا المهم la blessure فيها من 2300، هو من 1000. المهم نهار complet وحنا طالعين وهبطنا في واحد زوج سوايع. المهم كلش le tout 6 كيلومتر طالعه و 6 كيلومتر هابطة، واحد 12 13 كيلومتر le tout. عندك plus de 1000 mètres dénivelé positif والعكس ثاني كيف كيف. المهم Apparemment حنا هما les premiers وقيلا في الجزائر. Normalement ولا ما لا. اذا ما خرجوش. الى ما خرجوش خرجه من القصب. رانا احنا هما الاول اللي دارها في الجزائر. باذن لاله الله. خديجة بالفيلوات. لاله خديجة le pic. شكموا البيالات. المهم تهلاو في رواحكم. هذا الشيفور، هذاك اللاتي ال blessé، هذا المخرج السينمائي، وهذا هذا ال guide touristique المعطوب الوناس. السلام عليكم. إيه، راه.